Bonjour Chabeb, exercice 15. Vous disposez de 1 gramme de cuivre pour fabriquer un fil uniforme. La résistance de ce fil doit être R égale 0,5 ohm et vous devez utiliser tous les cuivres disponibles déterminer la longueur du fil, le diamètre de ce fil. السؤال جدا سهل وكثير حلو. عم بيقول لنا معكم جرام كويفر بدكم تعملوا لي منه شريط. هذا الشريط لازم يكون الريزيستنس تبعه 0.5 اوم. قديش طوله هالشريط فيه يكون، وطبعا قديش الديامتر تبعه. اول شيء جيبوا لي قديش بهالجرام الكويفر قديش فيكم تعملوا، قديه طول الشريط اللي فيكم تعملوه اللي عنده ريزيستانس 0.5 اوم. يا جماعه نحن شو معنا؟ اول شيء عطينا الماس للكويفر اللي فينا نستعمله، وعطينا الريزيستانس اللي لازم يكون الشريط اللي عم نعمله قديه الريزيستانس تبعه لازم يكون. فعنا اذا بدكم شغلتين بدهم الماس والريزيستانس. هلا طبعا نحن يا جماعه بنعرف انه انا بدي اعمل اول شيء شو بدي اعمل ان ماتيريو ان فيل يونيفورم. بنعرف انه ان ماتيريو يونيفورم اذا عنده طول ال الريزيستانس تبعه شو بيساوي؟ الريزيستانس تبعه بيساوي الريزستيفيتي رو ضرب طوله يلي هو ال على السكسيون تبعته يلي هي الأ. هيدا الريزيستانس تبع اي ماتريو يونيفورم طوله ال يا جماعه بيساوي الريزستيفيتي ضرب طوله ال على الأ يلي هو الابيسور تبعه. تمام، هيدي الريزيستانس. طيب الام انا بدي اوجد طول يا جماعه، بدي جو في كالكولي ان ال ولا هون صار عندي ال بينت معي ال هون بقلب الريلاسيون تبعتي. ماشي. الريزستيفيتي عندي ريزيستانس، عندي ريزستيفيتي، وعندي اي اللي هي السكسيون. طبعا الاي اللي هي السكسيون يا جماعه انا ما بعرفها لانه هو بعدين سائلني عن الديامتر، فلازم يعني هيدي انكونيو بالنسبه لي. الريزيستانس معي، الريزستيفيتي لازم نكون بنعرفها، ال نحن عم ندور عليها، فلازم اسا نشيل الأ اللي هون لازم لانه هيدي سيتان كونستانت وهيدا معناه، فبضل عندي الانكوني هو الأ. بس انا معي الماس لمين؟ للكويفر، معي 1 جرام دو كويفر. تمام، كيف ممكن من خلال الماس اوصل على السكسيون او على الأ؟ طبعا يا جماعه كلكم بتعرفوا في شيء اسمه رو يلي هو ماس فوليوميك يلي هو رو ام، ححط لها انديس ام بس لنفرقها عن الريزستيت يلي هو الام سور في. طيب الور ام شو بتساوي يا جماعه؟ بتساوي رو ماسيك يلي هي ماس فوليوميك اذا بدكم او دونسيتي ماسيك فوا لا فوليوم. الفوليوم شو بيساوي؟ هيدا الفوليوم شو بيساوي؟ بيساوي ا فوا ال. ا فوا ال يلي هي طبعا ا فوا ال فوا مين؟ فوا الرو، لانه ما حطيت الرو انا جوست جي رومبلاسي لا رو ان. طيب الأ شو صارت بتساوي يا جماعة؟ إذا بدكم تجيبوا مثلا الأ وتعملوا لها رومبلاسمون مثلا هون، شو صارت بتساوي الأ؟ الأ صارت إيجال، طلعوا بالهيدي ام على ال فوا رو ام. ال فوا رو ام. شو صارت الار بتساوي إذا جينا أخذنا الار؟ ار إيجال الرو يلي هي فوالا بتضل هي ذاتها رو، ال بتضل ال على الأ بدي أحط محلها ام، وهون بدي اضرب فوق صار ب ال يعني صار عندي ال او كاري رو ام. فصار شو صارت ال او كاري بتساوي؟ حاكتبها هيك يلي هي صارت ار ام على رو ريزستيفيتي ضل برو ام يلي هي الدونسيتي ماسيك او الماس فوليوم. فوالا جبناها يا جماعه يلي هي ال هي راسين دو ام ار على رو فور رو ام. طبعا هيدي الرو ام لازم نكون بنعرفهم. بضل عندنا نعمل كالكول لللونجر بيطلع 1.82 متر. يعني تخيلوا يا جماعه جرام كويفر ب 0.5 اوم فينا نعمل شريط طوله تقريبا مترين. ولا سي انور. طيب هلا هيدا الشريط يا جماعه قد ايه بده يكون الديامتر تبعه؟ ولا اذا بدكم قد ايه السرفاس او قد ايه الديامتر صاروا لي ميم شوز يعني اكالكولي ولا طالما معنا ال معنا الام معنا الرو ام بكفي نحط محل الأ بي ار 2
لانه هي سيرفاس. بس نحط محل الار بي ار 2 بنجيب الار بنضربها باثنين بيطلع عنا الديامتر اللي عم ندور عليه اللي هو 280 ميكرومتر. طبعا 280 ميكرومتر هي 280 فوا 10 موان 6 متر. هون في غلطه اظن. فوالا 1 ميكرومتر يا جماعه هي 10 موان 6. فجو بونس هون في نو 280 باسكو هون 1,4 نو il y a rien c'est tout juste. فهي 280 10 موان 6 متر، يعني اذا بدكم يعني مثل الشعره تقريبا. فوالا. طبعا لو ما مثل الشعره ما فينا نعمل منه مترين ليطلع وزنهم جرام، فهو اكيد كثير كثير رفيع. فوالا. ميرسي pour votre attention.